مكان جديد. الترم التاني ده عامل زي كانه واحد دخلك زنجروجخ وزنقك جوه، والله العظيم بيعمل حاجات سافله جوه. والواحد ده هو الدكاتره والمدرسين اللي هم دراكولا الاكتئاب والحزن، بيتغذوا عليهم، بيحب اللي يشوفك دايما مكشر ووشك كده عامل كده اهو ونايم، ويخش بقى المحاضره ما عندوش هو السلام عليكم، لا يلا يا شباب متاخرين، يلا يلا مش هنلحق خلاص هنسقط الترم ده، المنهج كبير. ما المنهج كبير حضرتك حاطط لي منهج كبير ليه؟ قدام الوقت مش هيكفي، ولا هو كلام كده وخلاص؟ ناس غريبه. وتلاقي عمال ايه كل محاضره يكروتك كده ويزلفك كده على طول، يلفك كده لفه هدايا وعلى طول كده، حتى لفه هدايا مش محترمه. تقول له مش فاهم عادي مش مشكلته خالص، هيخلص منهج انا هخلصه. لا وبعد كده يقعد يقول لك ايه الطاقه السلبيه اللي انا شايفها دي؟ انتوا الناس ليه كده مكشره وحزينه على عمرها؟ ما فيش حضرتك، انا خلقتي كده، انا حزين، انت ما عملتش اي حاجه، انت بريء خالص. عارف كده عامل زي المخطوبين او المتجوزين، تلاقي طول اليوم عمال تاكد عليه وبعدين في الاخر تيجي تقول له مالك يا حبيبي انا عملت ايه؟ وانا عملت حاجه؟ انا ما غلطتش في اي حاجه. مش زي بالظبط. لا ودايما يقول لك ايه وانتوا ليه نايمين كده؟ وانتوا ليه كسالى؟ ده احنا واحنا واحنا، ويبتدي في محاضره اخلاقيه غريبه من النوع اللي هي بتديها لك تيتا لما بتزعق لاختك قدامها، عارفها دي؟ ايوه، يقعد بقى يديها لك وانت باصص له. يا ربي هو من شويه مش كان بيقول مزنوقين وهنسقط؟ ولدرجه لسان انا حسيت ان احنا هنعملها على نفسنا اصلا واحنا قاعدين في المحاضره. يا رب هو مش راضي يسكت بقى، يضيع ساعة ونص في المحاضرة كلها عشان يديك المحاضرة دي وخالص ملهاش لازمة. أنا في الآخر برضه هصحى متأخر. حضرتك مهما قلت أنا مش هصحى. أنا ماما طول اليوم الصبح من 4 الفجر ل 6 الفجر بتطبخ، هي بتطلع في دماغها كده فجأة أو بتنفض عمالة تخبط في الحلل طول اليوم، وأنا جاموسة نايمة، أو لو عارف لو عدى تعبان قرصني برضه هفضل نايم قشطة عادي، من هبموت. وبعد الزفلطة وكل الزحلقة والتنكيل عليك ده كله ما يكتفيش بقى عند كده، لا ما يقفش هنا، يروح جاي بقى منزل لك نتيجه الترم الاول في الترم الثاني. هو عمال يقول لك من اول الترم الثاني ان انت هتشيل الترم ده، وينزلك بقى المواد اللي انت شلتها الترم الاول. بس كده خلاص، ده احلى بؤس وحزن، مفيش بعد كده. ده غير اللي امك لسه هتعمله فيك في البيت، وتلاقي الدكتور اخر انبساط من اللي بيحصل فينا، مش عارف ما عندوش عيال، ما كانش عنده عيال خالص، كان فرحان فيهم هم كمان ولا ايه؟ وانت ليك في دور في الترم الثاني ده، تلاقيك بادئ بكسل كده انت الكسل نفسه، عارف مش عايز تقوم من على السرير اساسا، الساعه 8 مش رايح، وتلاقيك دايما اي كلمه فيها اول ما بتحضرهاش، يعني اول يوم في الدراسه ما تحضروش، اول اسبوع في الدراسه ما تحضروش، اول محاضره ما تحضرهاش، اول ساعه في المحاضره ما تحضرهاش. طب هتحضر امتى يا ابني؟ هتفضل قاعد كده عند الكافيتيريا؟ تلاقي بقى الدكاتره على طول يقعدوا يطمنوك الامتحانات الترم الثاني دي هتيجي سهله وانت بس احضر ومش عارفه ايه. تخش الامتحان تلاقي فيه خازوق جوه، ايه اتفضل بقى، وبعدين تقول له ليه كده يا دكتور؟ يقول لك بنحترم عقولكم. ما حضرتك بتحترم عقولي، جاي تحترم عقلي دلوقتي اهو، ليه كده؟ واصلا مواد الترم الثاني دي بنت كلب اساسا، يعني حتى الماده لو في ماده كنت بتحبها الترم الاول هتعمل معاك الجلاشه في الترم الثاني، هتبقى غريبه كده خالص، ما تعرفش فيه ايه. لو انت بقى ثانويه عامه فالترم الثاني ده معروف بترم التصفيات، ايوه تلاقي كل المدرسين بيعملوا تصفيات كده عشان ايه؟ يمشوا العيال اللي ممكن ما تجيبش درجات حلوه معاه، ويقول لك لا يا حبيبي ما شيلش ذنبه وهو يسقط، لا يا حبيبي انت بتعمل كده عشان سمعتك يا راجل يا خبيث. انا عندي اقتراح، هم ليه ما يخلوهوش ترم واحد بس وخلاص؟ ايه يعني المشكله؟ والله العظيم أنا زعلان على اللي بيحصل فينا. بقول لكم ايه، سيبونا عايل بقى لوحدي. لو انت جديد على اليوتيوب هتلاقي دايره كده ظاهره لك هنا، دوس عليها هيطلع لك شريط، دوس سبسكرايب وسيب الباقي عليا انا بقى، ماشي؟ تقدروا تتابعوني على الحاجات دي يوتيوب فيسبوك وانستجرام، لينكات فوق الفيديو لو بتتفرج على الفيسبوك وتحت الفيديو لو بتتفرج على اليوتيوب. لو عندك جيميل ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه بتاعت اليوتيوب. كان معكم محمد احمد، سلام.